Okay, in the beginning I will speak Arabic إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا الأول حابب أعمل شوية حاجات. نبدأ الأول نقول نبارك للبطل اللي فاز بالبطولة. مبروك ليه، ألف مبروك. مبروك لكل المحترفين اللي طلعوا على مسرح مستر أولمبيا. أنا سعيد جدا ليهم، وكلنا قدمنا مستويات امبارح تنافسية كبيرة جدا. مبسوطين إن إحنا عملنا ده. النقطة التانية اللي أنا عايز أنقل ليها على طول، إحنا ك نقطة خاصة بيا، من الناس اللي بتعتبر إن رامي خسر. أنا مريت بخسارة ومكسب كتير في حياتي، وده اللي مخليني رامي مستر أولمبيا مرتين دلوقتي. عندي تجربة مهمة جدا في حياتي. في 2018 خسرت وطلعت المركز السادس، وكل الناس قالت رامي خلاص دان. انا مش عندي مسؤولية لوحدي. انا عندي مسؤولية ناس كتير جدا، بلد كبيرة جدا، شعب كبير جدا، ناس حلمت فيا وناس صدقت فيا وناس ثقتهم هي اللي رجعتني ارجع على الستيج واكسب مرتين مستر اولمبيا. النهارده ربنا ما اردليش التوفيق، ودي الرياضه اللي لازم انا اقبل بيها، المكسب والخساره. لكن انا مهم جدا اقول للناس انا لسه مش ميت، انا لسه عايش، انا لسه عندي اللي جوايا يقدر يخليني اكمل لحد اخر نفس، لحد اخر لحظه. ان انا اقدر ان شاء الله باذن الله نرجع وناخد اللقب تاني باذن الله تعالى. انا ما عنديش اي شك ان طول ما الانسان عايش ان شاء الله ربنا يقدره ويوفقه ان يقدر يعمل حياه مهمه جدا لحياته. الخساره طالما مش موتاك، ما انت ما متش خلاص، ان شاء الله تقدر ترجع وترجع اقوى من الاول. دي مش نهايه العالم، مش نهايه العالم، وانا مصدق ده جوه نفسي. انا المفروض من امبارح وانا عندي الحماس ان انا ارجع اطلع اكلمكم واقول لكم انا مش ميت، انا لسه رامي باذن الله، باذن الله. وان شاء الله هقدر افايت تاني واكون جامد جدا السنه الجايه باذن الله. من النهارده انا اوريدي لسه مخلص تمرين، لكن الموضوع مش حوار ان انت تبدا النهارده او تبدا بكره. المهم ايه جواك وارادتك عامله ايه وعقلك بيفكر ازاي. انا تفكيري طول الوقت ان شاء الله طول ما ربنا عطيلي نفس في حياتي لازم افضل انجز فيه. انا فخور باللي عملته الحمد لله، لانه كان بدعمكم وبفضل الله ثم قبل اي شيء. وانا مستني في الفتره اللي جايه اقدم لكم وارجع ارفع راسكم زي ما كان ربنا مقدر ليا ان انتوا تفرحوا بيا في سنين طويله. انا مقرر جدا ان انا اكمل، مقرر جدا ان انا افضل موجود على طول ما فيها نفس، ان انا احقق لكم احلامكم فيا، وان انا ما موتش احلام كل الناس الابطال اللي بيحلموا زيي. احنا لازم يبقى عندنا رامي واثنين وعشرة والف، وان شاء الله هيبقى عندنا باذن الله. النقطة الأهم، كل الناس اللي بتنتقدني أنا جدا صدر رحب ليهم، وبجد أنا بتعلم منهم. أنا ما عنديش أي مشكلة مع أي حد إلا بس الخوض في العرض. أنا مسامحكم لله، وأيا كان اللي الناس بتتكلم فيه أنا يعني بالتوفيق ليهم وربنا يصلح حالهم. هتعلم منهم، والغلط أنا إن شاء الله يعني مسامح فيه، وان شاء الله ربنا يقدرني ان انا اقدر اسامح واقدر ادي للناس يعني اللي اتعلمناه من ديننا ان احنا نقدر نسامح. النقطة مهمة جدا. انا بجد شكرا ليكم. انا ما قدمتش حاجة في السنين اللي فاتت، ولا هقدر اكمل الا بدعمكم، ولا هقدر اكمل واحس ان انا اقدر ارجع على الستيج تاني الا وانتوا في ظهري. انا مستنيكم كلنا تبقوا كلكم في ظهري وبتدعموني في الفتره اللي جايه. كل اولاد الوطن العربي، كل بيت في الوطن العربي، كل ام دعت لي، كل اخ دعا لي، كل حد من حبايبي كان مصدق فيا. أنا ان شاء الله باذن الله لازم ارجع اقوى من الاول، واكون على حسن ظنهم باذن الله تعالى. دعوات كل الفتره اللي جايه ان شاء الله باذن الله، باذن الله اللي جاي هيبقى احسن. ومستني كل الناس اللي ما وفقتش من التيم معايا، من الوطن العربي، التيم الكبير الوطن العربي، ان احنا كلنا نرجع بنفس الحماس. لازم نرجع اولمبيا السنه الجايه باذن الله، واحنا كلنا اراده ان احنا نحقق نتائج مهمه. احنا مش قليلين. من يوم ما كنا في الكويت
حققنا نتائج كبيرة جدا، وعلى أثرها بقى في الإمارات وبقى في الكويت وبقى في مصر وبقى في كل الناس بتكاتف علشان تحقق حلم للوطن العربي الكبير. حققنا 2 مستر أولمبيا، وقبل كده حققنا واحدة، وإن شاء الله هنحقق كتير بيكم وبدعمكم. بإذن الله تعالى. شكرا لكل الناس اللي كانت في ظهري، شكرا جدا. I will speak right now in English. I have to say that because I have to respect the other supporters around the world and my fans around the world. From the beginning, I have to say congratulations to Hadi. He deserves it. He is a Mr. Olympia right now, and he tried many years to be in this place, and I respect that. And also, I'm really thankful for all the competitors. He's fighting for one reason, to be a good face for the bodybuilding. Second one, and I need to thank for all the judges and all the people support my game, because it's my game. I love this game. I love this game from the beginning. I also always I try to bring all my best because it's my hobbies in this game, and I love this. Everyone, he loved my game, and I need to also say I'm broken many times in my life. It's not the first time, but always I back stronger than ever. And I have many years. 2018, I lost from number 2 to number 6.